Bismillahirrahmanirrahim. Ikhwa al-kiram, salam alaikum. Dans cette vidéo, on va voir la deuxième leçon du nucléaire. Il s'agit du noyau, masse et énergie. Donc, premièrement, la relation d'Einstein. Einstein a postulé qu'il existe une équivalence entre la masse et l'énergie. Un système au repos de masse petit m possède une énergie de masse E, telle que E égale à quoi? 1 fois c carré. Que représente E? C'est l'énergie de masse en joules. E, M, la masse du système. Ou C représente la célérité de la lumière dans le vide en mètres par seconde. Sa valeur d'IA, il y a 3 10 à la puissance 8, comme je fais les ondes lumineuses. Deuxième grandeur, ou le défaut de masse. On va voir le défaut de masse par la suite. Le défaut de masse correspond à la différence entre quoi et quoi? Entre la masse des nucléons pris séparément, au repos bien sûr, et la masse du noyau au repos. C'est-à-dire, أجدروا العلماء ديال nucléaire. عبروها expérimentalement. Alors, خداو un noyau, عبروا la masse ديالو. فهمنا؟ au repos. لقاو واحد الفالور. خداو les constituants ديال هاد le noyau. يعني سيباراو سي constituants ديالو. وحسبوا كل واحد فيهم على حده. ومن بعد داروا لا somme ديالهم. Une fois داروا لا somme ديالهم لقاو لا somme ديال les constituants ديال le noyau au repos كبر من la masse ديال le noyau au repos. فهمنا؟ alors والدياغرام تحط على هذا الشكل. ها هو la masse du noyau وهنا la masse ديال ces constituants اللي هو le proton et le neutron كبر من هذا. شوفوا غير الفلاش ديريجي vers le haut. هاد لا ديفيرونس بيناتهم هي شناهي؟ هي هو الديفو دو ماس. ومني كنقول لك انا لا ديفيرونس بيناتهم يعني نقول فينالمون انيسيال بويسكو هادي كبر من هادي لا فالور ديالها توجور بوزيتيف. alors comment on détermine هاد défaut de masse? Défaut de masse, il y a la masse des constituants moins la masse du noyau. Comment? Ou le nombre de protons fois la masse du proton, le nombre de neutrons fois la masse du neutron, ou A moins Z, il y a neutron. Moins la masse du noyau. Ou toujours, toujours positif. L'unité de la masse, c'est le kilogramme. Le kilogramme, nucléaire, واحد l'échelle اللي هو trop grande. Alors les savants ديال nucléaire قالوا راه نخدموا une autre unité اللي هي adaptée ليهم. شنو هي l'unité؟ هي l'unité de masse atomique. شنو هي la relation ما بين l'unité de masse atomique والكيلوغرام؟ هي هذه. وهنا كاينه ديمونستراسيون ديالها ما غاديش ندخلوا في لي ديتاي ديالها. alors الا بغيت نحول من ال كيلوغرام اش خصني ندير؟ غنمشي vers la droite. c'est-à-dire je dois multiplier fois 1,66 10 à la puissance moins 27. Il a besoin de 12 kg vers U, je vais vers la gauche. Vers la gauche. Alors, on va dire division. Je vais diviser par 1,66 10 à la puissance moins 27. Ça fait un alors, on a toujours la valeur de positive. Il y a négatif, relatif. Bien. D'abord, on va passer l'énergie de liaison d'un noyau. Tu vois? On va une définition d'IALA par la suite. C'est quoi une énergie de liaison d'un noyau? C'est l'énergie nécessaire qu'il faut fournir au noyau pour séparer ses constituants au repos. C'est l'énergie nécessaire qu'il faut fournir au noyau au repos pour séparer ses constituants au repos. Alors, pour séparer les constituants du noyau, les constituants du c'est très difficile de séparer. Il faut fournir l'énergie de noyau pour séparer les constituants. Alors, EL, d'après la définition, delta M fois C carré. Alors, delta M, ou l'expression que je faisais précédemment, fois C carré. EL, bien sûr, positif. L'âge positif, delta M positif, ou C carré, bien évidemment, positif. L'unité de l'énergie, bien sûr, le joule. Le joule, c'est une grandeur, l'échelle plus grande à l'échelle des nucléaires. Toujours, les environs des nucléaires, il a ce petit en joule, 10 à la puissance moins 10, 10 à la puissance moins 11. Vous voyez, la valeur est très alors, je vais une autre unité, qui est adaptée. L'unité, il y a l'électron-volt, le multiple dial, le méga électron-volt. La relation entre l'électron-volt et le joule, c'est que
un électron-volt, il y a 1,6 10 à la puissance moins 12 joules, moins 19 joules. الميجا شنو علاقة الميجا بالإلكترون؟ هي 10 à la puissance 6 بحال الجيجا والتيرا اتسيتيرا. ألوغ بغيت أنا من الميجا الجول، هادي غنضربها في 10 à la puissance 6، 10 à la puissance moins 19 fois 10 à la puissance 6 moins 19 plus 6 تعطيك moins 13. سيتادير أنا إلا بغيت ندوز من الماف الجول غنمشي vers la droite، سيتادير جو دوا multiplier في هاد لا فالور. فهمنا؟ سيبوزون بغيت نمشي من الجول للماف غنمشي vers la gauche، c'est-à-dire je dois diviser par هاد la valeur 1,6 10 à la puissance moins 13. كاينه une autre formule اللي هي كتلي ما بين U unité de masse atomique directement الماف. 1 U هي شناهي 931,5 ماف par C carré. Supposons par exemple je vous demande de calculer l'énergie de liaison en ماف. اش غدير اولدي؟ هاد C carré ما تقيسهاش ما ترمبلاساش بسا فالور. Tu vas calculer هادشي كامل en U وخليها حسبها تتحسبها وحطها مزيان. هذه كتعطيك شنو هو لا فالور U C carré. هذيك U غترمبلاسيها باش 931,5 ماف بار سي كاري. سي كاري مع سي كاري غتمشي غتبقى لك الماف وانت حسبتيها. يسوفي غير دير الكالكول والسي كاري غتمشي مع السي كاري مزيان. سيبوزون قال لك بغيتها اون جول، هذه غتحسبها اون كيلوغرام تحطها اون كيلوغرام، وهذه غترمبلاسيها بسا فالور ديالها وانت لقيتيها اون جول مزيان. يلا رومارك l'énergie de liaison toujours positive قلناها فهمنا، حيت هذه بوزيتيف هذه بوزيتيف بيان ايفيدامون هذه توجور بوزيتيف. لقيتها نيجاتيف راه في راسك راك غالطه ولدي. دابا عندي une autre remarque. Il n'existe pas d'énergie de liaison pour les particules élémentaires. شنو هما les particules élémentaires؟ هو l'électron, positron, neutron, proton. C'est-à-dire ces énergies de liaison ديالهم كي دايرين est nul زيرو فهمنا. إلا تصادفتي معاها في الانرجي فورني ولا شي حاجه اللي غنشوفها بار لا سويت وكانت الكترون قال لك كالكول الانرجي دو ليزون غتكون نول مزيان. يلا maintenant l'énergie de liaison par nucléon d'un noyau. toujours انا خدام في ان noyau. الى عقلتو défaut de masse d'un noyau, l'énergie de liaison d'un noyau, l'énergie de liaison par nucléon d'un noyau. باش كنغوبريزونطي l'énergie de liaison par nucléon بواحد الغروندور سميتو كسي. signification physique ديالو هو l'énergie de liaison par nucléon فهمنا. هذا كنحسبوا شنو هي ال على ا ملي حيتو لقم ليه l'énergie de liaison par quoi par nucléon فهمنا. ونيكليون هو ا. l'unité باش وليداتي l'unité هذه سوفون كنخليوها اون ماف وهذه بالنيكليون. l'unité ديال كسي شناهي ماف par nucléon. parfois كيدوموندي منا كالكولا en joule par seconde, c'est-à-dire غتحول من الماف للسكوند من الماف للجول وتخليها باردون اون ماف باغ اون جول باغ نيكليون. الوغ هذه غتحولها للجول راه عرفنا لا ميثود كومون وهذه غتخليها اون نيكليون مزيان. علاش كنحسبوا هاد لينيرجي دو ليزون باغ نيكليون؟ بور ديتيرميني لا ستابيليتي دو نويو. سيبوزون عطاك دو نويو قال لك كومباري لور ستابيليتي. اش غدير؟ tu vas calculer كسي اللي هي l'énergie de liaison par nucléon ديال الاول والثاني وتكومباريهم. الا لقيتي اللي كبيره هو اللي بلو ستابل. كل ما كانت كسي كبيره l'énergie de liaison par nucléon كبيره كل ما كيكون لو نويو اي بلو ستابل. نقراوها عافاكم. plus la valeur de xi est grande plus la cohésion du noyau est forte. يعني الارتباط ديالهم كيكون فورت صعيب انه يتليبيها. donc plus le noyau est stable. فهمنا وليداتي؟ alors قال لك كومباري لا ستابيليتي دو نويو غتحسب كسي اللي لقيتها كبيره هذاك لو نويو هو اللي بلو ستابل. بيان دابا غنشوفوا الا كانت عندنا رياكسيون نوكليير يعني عندي بليزيور نويو. رياكسيون نوكليير مثلا عندي هذه مزيان كو سوا راديو اكتيفيتي الفا راديو اكتيفيتي غاما ولا بيتا ولا فيسيون ولا فيزيون غنشوفهم بار لا سويت. الوغ عندي سيبوزون عندي رياكسيون نوكليير عندي دو رياكتيف دو نويو وعندي دو برودوي تا هما سو سون دو نويو فهمنا. الوغ هنا اش كيقول لك calculer l'énergie fournie par la réaction nucléaire, par la désintégration nucléaire ou là par la transformation nucléaire. هاد لي trois mots clés عندهم نفس المعنى يعني delta E. comment calculer هاد delta E؟ عندي deux méthodes selon les données اللي عطاونا. كيفاش هاد لي دوني؟ إلا عطاوني لا ماس ديال هادو ب4 بهم
je vais appliquer la règle. Qu'on dire la somme des masses des produits, moins la somme des masses des réactifs, le tout fois C carré. L'énergie, il y a la masse fois C carré. Supposons le cas inverse. ما عطاونيش les masses ديال هاد les éléments. عطاوني ces énergies de liaison. وقلنا قبيله l'énergie de liaison d'un noyau pour un seul noyau. Alors, attendez l'énergie de liaison ديال هذا, l'énergie de liaison ديال هذا, l'énergie de liaison ديال هذا, l'énergie de liaison ديال هذا. مزيان. Alors, pour calculer l'énergie fournie par la réaction nucléaire, alors je كندير la somme des énergies de liaison ديال les réactifs, l'axe ديال les masses هنا قلنا produit, هنا l'axe moins la somme des énergies de liaison ديال les produits. فهمنا الإخوان؟ Puisque c'est une énergie fournie au milieu extérieur, au système extérieur, c'est-à-dire l'énergie sera toujours négative. فهمنا ولي؟ ديما négative, quand il y a positif, على راسك غلط. إذن au cours d'une transformation nucléaire, la variation de l'énergie du système nucléaire est négative. Le système libère de l'énergie vers le milieu extérieur. C'est pour ça que nous avons un système في الكور ديالو. مثلا درنا واحد الصمام واحد في القلب ديالو باش يدير لنا مضخه يدفع لينا الدم. الوغ واش هادي كنخدموها بالحجر؟ لا امبوسيبل. الوغ كنديروا واحد رياكسيون نوكليير تما، كتكون واحد لا ماتيير هي رياكسيون نوكليير كتعطينا انرجي، هي كتاليمونتي هذيك السيستيم ديال كتدفع لو سون. هادي ا تيتر دانفورماسيون يعني اكزومبل دابليكاسيون. مزيان. الوغ باغ لا سويت كيقدر يطلب منك لينيرجي ليبيري. شنو هي لينيرجي ليبيري؟ انا قلت هذه سي اون انرجي فورني او ميليو اكستيريور، يعني كتعطى بقينا نيجاتيف. ملي كنقولوا نيجاتيف يعني كنفقدها. انا جيت قلت لك عطيني غير لا فالور لينيرجي ليبيري، حنا عرفنا ليبيري، عطيني غير القدر شحال. اش كتساوي لينيرجي ليبيري؟ ايكال لا فالور ابسولي ديال دلتا او. فهمنا؟ حنا عرفنا ديال لا فالور ديالها نيجاتيف. انا مثلا قلت لك غير عطيني شحال ليبيريتي. فهمنا؟ C'est pour ça qu'on a la valeur positive. Alors, il a demandé la question, tu dois calculer l'énergie fournie, que ce soit de la méthode, selon les données, par la suite, que tu as la valeur absolue, que tu as la valeur. Le ciel, moi, la valeur. Bien. D'abord, il y a un diagramme d'énergie, de réaction. On a le même exemple de réaction nucléaire. Cette réaction nucléaire, c'est une transformation. شنو هي ترانسفورماسيون؟ كتحول، ما كتزاد ما كتنقص. نفس الاعداد اللي عندك هنايا هما اللي كيكونوا هنايا. صافي مزيان. اي سو ترانسفورم، يعني هادو كيتحولوا دوطخ اليمون، كيوليو دي برودوي ولكن دوطخ اليمون. كيفاش كيطرا؟ انا نعطيكم اكزومبل بسيط كتلقاوه مع لي زونفون. لي زونفون عندهم واحد البياس ديال ليغو كيلعبوا بها، كيمونطيو كيصوبوا فواتور، كيصوبوا جامع، كيصوبوا ميزون ولا شي حاجه، كيمونطيو هذيك لي بياس اللي كيكونوا rouge, bleu, vert, jaune, etc. Alors, واحد فيهم صوب ميزون، غتقول لي صوب ليا فواتور، اش خصو يدير؟ خصو يديمونطي بعدا يسيباري لي بلو بوحدهم، لي جون بوحدهم، لي فير بوحدهم. فهمنا؟ عاد باش يمونطي. هادشي اللي كيطرا هنا. الوغ غناخد لي رياكتيف. تبع معايا اش كيطرا، الله يرضي عليك. غنشرح لك وغادي سيبوزون طلب منك انت ترسم لي الدياغرام. عندك هاد لا رياكسيون، غتاخد لي لي رياكتيف غتحطهم هنايا. مزيان. اكس 1 اكس 2. غدير واحد الخط هنا، غترسم لي واحد فلاش فيغ لو انرجي، سوا بالماء سوا بالجو. مزيان. هادي شنو هو؟ سي لينيرجي دو ليزون فورني، سي لينيرجي دو ليزون qu'il faut fournir à ce noyau pour séparer ses constituants. هادي سي لينيرجي دو ليزون pour fournir à ce noyau pour séparer ses constituants. صافين معايا؟ يلا. الوغ هنا هاد لو نويو باش يتحول هنا اش خصني ندير؟ خصني نسيباري لي كونستيتيون ديالو. هي فاش قلت لكم هذيك ليكزومبل خصو يتفرق. باش يتفرق ماشي ساهل. Il faut fournir l'énergie لهاد le noyau pour séparer ses constituants. Supposons عندي هنا 2 بروتون 2 نوترون. لي بروتون هما اللي بالازرق، نعتبروا لي نوترون هما اللي بالاحمر. حتى هذا عطينا واحد لينيرجي pour séparer ses constituants ديالو. مزيان. عطانا 4 بروتون 4 نوترون. هنا اش غدير؟ تحسب غتقول لي 6 بروتون حيت المجموع ديال اللي بالازرق و 6 نوترون المجموع ديال اللي بالاحمر. مزيان. انت سيباريتي غتمونطي ليا لي برودوي. هادشي كيطرا بوحدو. ملي غيتمونطاو خص واحد لينيرجي اللي كتعطيها كبيره بارابور هاد لينيرجي اللي تعطات هنا بور سيباري لي كونستيتيون بور فورمي هادو. كتعطي واحد لينيرجي كبيره. فهمنا؟ ومن بعد كيتفورماو لينا دوطخ اليمون. هادي لينيرجي دو ليزون ديال اكس 3، انرجي دو ليزون ديال اكس 4. بيان سور هنا
le flash غادي في le sens inverse, c'est pour ça درنا négatif. La différence ما بين l'état initial et l'état final شنو هو؟ هي دلتا او. مني داز من هنا لهنا هي l'énergie fournie au système. هذيك la différence هي l'énergie اللي كتعطى le système. Bien sûr, c'est bon, فهمنا. Alors هنا غادي نطلب منك دابا لانفيرس، انا نعطيك دياغرام ونطلب منك كالكولي واحد لي غوندور، فهمنا. الوغ عندك الدياغرام، جو شيرش مثلا عندك واحد لي فالور هنايا كتقراهم باغ اكزومبل، واحد لا فالور هنا، واحد لا فالور هنا، واحد لا فالور هنا. هنا عطيت انرجي انيسيال انرجي فينال غير باش تفهم وتعرف كيفاش غادي نتعاملوا كومون تيغي لي زانفورماسيون من هاد الدياغرام. مثلا طلبت منك الانرجي دو ليزون ديال اكس 1، اش غدير اولدي؟ غتاخد هادي مو هادي وتعطيني الانرجي دو ليزون ديالو، بيان سور غتكون بوزيتيف. علاش؟ حيت الانرجي دو ليزون دان نويو توجور بوزيتيف، يعني كبير ناقص صغير. سيبوزون طلبت منك الانرجي فورني باغ لا رياكسيون نوكليير ولا باغ لا ديزانتيغراسيون نوكليير. لا ديزانتيغراسيون نوكليير قلنا لها شنو نيجاتيف. الوغ اش غتقول لي؟ فين ليطا انيسيال ديال الرياكسيون؟ منين بدات؟ بدات من هنا، من هادي، فهمنا؟ من هادي. فين سالات؟ سالات هنا، يعني سالات في هادي. يعني غتقرا لي واحد لا فالور هنا وغتنقص من هادي، كنقولوا فينال حيت دلتا. دلتا شنو هي؟ فارياسيون. ملي كنقول لك فارياسيون يعني بوزيتيف موان فينال موان انيسيال. غدير لي هاد الفينال مو هاد الانيسيال، يعني الصغيره ناقص الكبيره، غتلقى لا فالور ديالها وتحطها، وغتحط لينيتي سولون لينيتي اللي عندك هنا، سواء اون جول ولا اون مال. وحنا تعلمنا كيفاش نرسموا الدياغرام او ميم طون كيفاش نتيغي لانفورماسيون مناش من الدياغرام. دابا غادي نشوفوا لي رياكسيون دو فيزيون اي فيسيون. غنبداو باش réaction de fusion. غنبداو اسيدي شنو هي réaction de fusion. La fusion nucléaire est la réunion de deux noyaux légers pour former un nouveau noyau plus lourd avec éventuellement éjection de particules, soit neutrons, soit protons. Alors, كيفاش deux noyaux légers؟ Alors كيكون عندي deux noyaux légers، شنو هي deux noyaux légers؟ هي deux noyaux خفاف. المعنى ديالها ملي كنقول لك خفاف يعني الكتله ديالها صغيره. وشنو هي الكتله هنا؟ هي ا، حيت ا هي ريبريزونت لو نومبر دو ماس. اذا هادو كيفاش دايرين؟ خفاف صغار. كي دايرين؟ انستابل. اش كيطراو ليهم؟ كيتفيزيوناو مع بعضياتهم، كيندمجوا بور فورمي شنو هو؟ ان اوتر نوايو اللي هو هذا باغ اكزومبل. كيفاش داير هاد النوايو؟ الي بلو ستابل على هاد الجوج، الي بلو لوغ عليهم. علاش؟ حيت ا اللي هي 4 كبر من هادو. الوغ هادي هي رياكسيون دو فيزيون. حتى الا طلب منك مثلا est-ce que cette réaction c'est une réaction de fusion justifiée? Alors c'est une réaction de fusion car deux noyaux légers se fusionnent pour former un autre noyau plus lourd à l'ion et plus stable à l'air. Bien. Alors cette réaction c'est une réaction qui dégage énormément d'énergie vers le milieu extérieur plus que la fission. يعني كتعطيني واحد الانرجي اللي هي كبيره في المقارنه مع لا فيسيون. وهذه راه معلومه مهمه. مزيان. رياكسيون دو فيسيون نوكليير. شنو هي رياكسيون دو فيسيون نوكليير؟ هنا كيكون عندي ان نويو لوغ ثقيل، يعني ا ديالو كبيره، ياك كيدير انستابل. اش كيوقع ليه؟ il se fissionne يعني كيتفرق، كيتسيبارا بور دوني دو نويو كيديرين ليجي خفاف منه، يعني ا ديالو صغر منه، اي بلو ستابل عليه. دير في بالك ان لي برودوي توجور كيكونوا بلو ستابل على لي رياكتيف توجور. فهمنا؟ يقدر يكون هذا تا هو انستابل، مي هذا اللي كنعرف ان الي بلو ستابل على هذا. صافي، تا هو كيديزانتيغرا بور فورمي ان اوتر نوايو اللي هو بلو ستابل عليه. بيان، رجعوا للبيت القصيد ديالنا. الوغ نقراو وليداتي. La fission nucléaire est une réaction nucléaire provoquée, un argilate provoqué, un strala, au cours de laquelle un noyau lourd, est brisé en deux noyaux légers, très souvent sous l'impact d'un neutron. Provoqué sous l'impact d'un neutron. Il existe des fissions spontanées. Alors, on dit trois mots-clés, provoqué sous l'impact d'un neutron spontané. شنو هي une réaction spontanée? رياكسيون سبونطاني يعني كتكون بوحدها وكتفتت. باغ اكزومبل عندنا اليورانيوم. اليورانيوم حنا كنعرفوا ان كننتجوا به الطاقه مزيان، غير هو عمر النصف ديالو راه كيتطلب ملايين السنين او مئات الاعوام، فهمنا؟ اذا هذا باش يتفتت ويعطيني انرجي وغنبقى نتسناه واش نفخ عليه باش يتفتت؟ لا، امبوسيبل. سي بور سا اش كندير ليه؟ كنبروفوكيه، كنفورسي عليه انه يتفتت، سو ديزانتيغ فورسيمون. الوغ اش كندير؟ كنضربو باش ان نوترون، هي فاش قالك سو لامباكت دان نوترون، فهمنا؟ كنضربو ان نوترون يعني كنبروفوكي بور دوني هاد نوايو هنا نحصل الطاقه وقت ما بغيت.
فهمنا؟ الوغ هنا إلا درنا واحد ديستانكسيون، هذه سي اون رياكسيون كي دايره، سي اون رياكسيون دو فيسيون en même temps provoquée. باش عرفنا بروفوكي حيت سون امباكت دان نوترون. هذه حتى هي سي اون رياكسيون دو فيسيون اي رياكسيون بروفوكي. باش غادي نعرف انها سبونطاني الا ما كانش عندك نوترون، يعني يكون غير بوحدو صافي مزيان. بارفوا كيعطيك غيون غاما ولا غيون الفا، راديو اكتيفيتي الفا رياكسيون ديالهم وهادي وهادي، كيقول لك كاينه وحده فيهم رياكسيون دو فيسيون جوستيفي. الوغ هادي شنقولوا لا رياكسيون دو فيسيون دو نويو ليجي سو فورم pour donner un noyau suffisant pour former un noyau plus lourd hélium, plus stable hélium. Les autres qui ont des radioactivités alpha ou la gamma, à la particule émise ou à des réactions de fission, un noyau lourd se désintègre sous l'impact d'un neutron, par exemple, pour former deux noyaux légers et plus stables. غير قرا داكشي اللي كاين، بحال كتب غير فراز سامبل وانت سلكتي الامور. مزيان الوليدات، فرقنا ما بين réaction de fission, réaction de fusion, réaction spontanée, réaction provoquée. Maintenant ندوز لا كورب داستون وغادي نختم بها الدرس. لا كورب داستون، هذا العالم داستون خدا لي زيليمون لي نوايو كاملين، حسب لي زينيرجي دو ليزون ديالهم باغ نيوكليو. مزيان من يحسبهم دار لو سين موام. انا كنعرف شنو هو لي زينيرجي دو ليزون باغ نيوكليو اللي اكسي اللي هضرنا عليها قبيله. كل ما كانت كبيره كل ما كيكون لو نوايو بلو ستابل. الا درنا واحد لو سين موا غادي يكون العكس. علاش؟ كل الا درنا لو سين موا سيتادير كل ما كانت موان او ال سور ا صغيره كل ما كيكون لو نوايو بلو ستابل. اكزومبل بسيط، ناقص 5 وناقص 1 شكون اللي كبير؟ ناقص 1، ولكن الا عطينا 5 وعطينا 1 شكون اللي كبير؟ 5. فهمنا كتعكس. الوغ من بعد عطانا هاد لاكور، من يرسم عطانا هاد لاكور، هو هذا اللي كتشوفوا فيه هنا. مزيان فوالا. الوغ هنا قسم هاد لا زون سولون 3 زون. هنا لا زون، هنا لا زون 1 ولا زون، هنا لا زون 1 لا زون 2 لا زون 3. وقال لنا هاد لا زون 1 نوايو ستابل. علاش؟ حيت هما اللي جاو صغار. فهمنا؟ وشكون اللي بلو ستابل عليهم كاملين؟ هو هذا، هو لو فار. فهمنا؟ يلا. الوغ عندي هنايا تراسام اون فونكسيون دو كوا. الى تخاسي شنو هو لي زينيرجي دو ليزون بار نيوكليون لوبوزي ديالو اون فونكسيون دو ا. شنو هو ا بالنسبه لينا؟ لو نومبر دو ماس. فهمنا؟ الوغ نقسمهم 3 زون كما قلنا قبيله. الوغ هاد لا زون 1، هذا لا زون قال لنا سيدي زون انستابل. شنو في هاد لا زون 1؟ فيها دي نوايو ليجي هما اللي خفاف. علاش ليجي؟ حيت ا ديالو كي دايره صغيره. فهمنا؟ اذا لا ماس صغيره. هادو كي دايرين لنا انستابل بور شيرشي سي ستابيليتي اش كيوقع لهم؟ خصهم يتفيزيوناو مع بعضياتهم، واحد يتفيزيونا مع لوطخ بور دوني ان اوتر نوايو بلو ستابل. هما ديما كيشيرشي ستابيليتي باش يدخلوا لهاد لا زون. الوغ هنا كيتفيزيوناو دو نوايو باغ اكزومبل كيعطيني ان اوتر نوايو كيدير بلو ستابل على هذا. يقدر يكون حتى هذا انستابل، حتى هو غتفيزيونا مع واحد اخر بور دوني ان اوتر نوايو ستابل حتى يدخل هنا. فهمنا؟ هذه هي لا رياكسيون دو فيزيون. اجي نشوفوا هنا في هاد لا زون 3. هاد لا زون 3 اش عندي فيها؟ عندي دي نوايو لوغ. علاش؟ حيت عندي ا كبيره. كي دايرين هاد لي نوايو لوغ؟ هاد لي نوايو لوغ كي دايرين؟ عندهم انستابل. بور شيرشي سا ستابيليتي ديالهم واش خصهم يمشيو هنا؟ لا، خصهم يرجعوا. باش خصهم يرجعوا اش خصو يوقع لهم؟ لا ماس ديالهم تنقص. باش يتنقص خصو يتفيسيونا، خصو يتفرق. الوغ سوا سبونطاني سوا بروفوكي. الوغ هذا اش خصو يطرالي؟ اون رياكسيون دو فيسيون بور دوني شنو هو؟ دو نوايو ليجي. كيفاش دايرين هاد لي نوايو ليجي؟ بلو ستابل على هذا اي موان لوغ عليهم هما على هاد اليورانيوم. فهمنا؟ الوغ نكونوا هنا ختمنا الدرس ديالنا. نتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم.